المهم الدري صاحبي تهرست ليه الشاكمه، كنت عطي صوت دابا ديال الصداع بزاف. خصنا نقلبوا على شي مول الشاكمات اللي غيقادنا ال plan. ما طيحش يدوزو، ما بغاش يدوزو. لا لا، عندي ال permis عندي. لا ما هذا W Maroc، هذا بلاكا ديال المغرب. عيت معاه، قلت ليه سير بدا ال permis، ما بغاش. انا ما فهمتش، تابعنا واحد العكس خايب. المشكل اللي عنده في البيستون. انور فين غادي؟ يا السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو جديد، طريق جديده، trip جديدة ان شاء الله. حنا يلاه خرجنا من كازا غير دابا، الوجهة ديالنا ان شاء الله تكون إملشيل. خرجنا مع ديك 12 ونص. ها هو عشيري انور سابقني. ال trajet ديال اليوم ان شاء الله في ديك 350 كيلومتر على حساب الطريق اللي غنديرو. نتمنى ان شاء الله نوصلوا قبل ما يطيح الظلام، غنحاولوا ما نوقفوش بزاف في الطريق. اليوم نجيب معايا واحد السيل confort، ها هو بان لكم، هاي دوره هاد ال confort اللي كيعطيك هاد الهيدوره هادي ما كاينش بحالها، احسن من دير شي تبدل ال selle ديالك كامل. المهم حديث قالت كنت نتسنى في انور حيت مابقاش كيبان ليا في المراية، والله كيبان ليا دابا. بالنسبة للناس اللي يقولك ما لابسش les gants، عندي les gants ديال البرد، هما déjà جايبهم معايا، باقي ما خديتش ديال الصيف. ودابا كاين الصهد، لا لبست هادوك غيعرقوني بالمزيان. انا déjà لابس جوج جاكيطات دابا راه عرقت، ضروري نلقى شي حاجة. دخلنا دابا للكاره، كنت بنساقله دابا. شحال الساعه؟ 1:03. كنت بنساقله، ايوا كنت بنساقله الكاره. المهم الدري صاحبي تهرست ليه الشاكمه، كنت على صوت دابا ديال الصداع بزاف. خصنا نقلبوا على شي مول الشاكمات اللي غيقادنا ال plan. ما نطيحش لك ياك اخونا؟ ما نطيحش صافي، نمشيو على مولانا. سير، ما عرفتش غتبان لكم ولا لا، وكي راه كتلعب الشيوا ولا كتلعب بزاف كاع. الله يستر. انا ود انوار هذا تابعني شي تابع، فين ما كنبغيو نخرجو كتوقع شي حاجة. الله يستر. ديك النهار ضاربين حتى الازرو راجعين سردنا، دابا الشاك ما تهرساش، على لقى شي حد في الطريق هنا. سمعوا الصوت الاخوان، سمعوا. الله يتع وناضي، خليها بحال ما هكا. المهم صلحنا المشكل الحمد لله، ولكن غلى علينا، قال لنا 70 درهم، عطينا 50 درهم وبزاف، حيت ال soudage ديال الشاك ما دارش شي حاجة، والدري هو اللي دار كلشي. انوار هو اللي بلاصاه، هو اللي نصلها، هو اللي بلاصاه الاخر بحال سودا صافي وعطاها عليه، خلاها منو لها. الخوت هذا الفيديو هذا غتشوفوه على شكل بارتيات. المهم هذه هي ال partie الاولى. الى عجبك الفيديو جا لهنا ما تنساش تخلي subscribe، دير فعل الجرس باش فاش نلوح ال partie الثانية والثالثه، وان شاء الله على حساب انا باقي ما عرفتش شحال من partie غتكون في la vidéo، يوصلكم ال notification ديالو. حنا دابا في خريبكه. كنكره خريبكه صراحة. اول واخر procès خلصت هو في خريبكه، واخا déjà تعامل معايا واحد اخر وكاين واحد اخر ما تعاملش. كنا حرقنا feu rouge وتبعنا بوليسي بالطوموبيل اخر في الخرجه اللي قبل من الاخرى ديال شهر 11 العام اللي فات. وتبعنا بطوموبيل، حنا مشناش، من يوقف علينا قال لنا راه حرقتو الضو، صافي دانا عند واحد البوليسي سمطه بيضاء قيد لينا، كان تعامل معانا قيد لي مخالفة صغيره، يعني خلصت فيها 150 درهم ماشي 400 درهم، même si عندي ال permis. Welcome مدينة واد زم. يلا وقفنا دابا تغدينا، زعما داكشي ديال سطاشيين، الغدا ديال سطاشيين، الشوا ضروري ضروري، هو المساند الرسمي في الخرجات. باقي لنا واحد 180 كيلومتر بحال ما هكاك. وقفنا بزاف صراحة، جلسنا شي ساعة لا ربع، عاد بزيد على ديك نص ساعة ولا كثر ديال الشاك ما فاش كان وقع لنا المشكل، ولكن ما يخالف ما يخالف. شحال الساعة دابا؟ 4. على نوصلوا قبل دوز. على نوصلوا قبل ما تطيح الخامية، قبل ما يهبط الظلام. دخلنا بالجعد. دابا ان شاء الله قصبة تادلة هي المدينة الجاية ان شاء الله، باش ندورو ان شاء الله، نشدو طريق ديال خنيفره وندورو على القصيبه ان شاء الله، نشدو املشيل. الطريقة هادي اللي ما بين بالجعد والقصبه صراحة واعرة، عجباتني، واخا فيها الشوم بزاف. راه عرقت، ما عندي كي غندير لك اخويا، ما عندي كي غندير ليه. ان شاء الله الناس ديال المنطقة كيكونوا زوينين صراحة، ماشي شي وحدين اللي تقدر تخاف منهم je pense. ما علينا، طريق زوينة عجباتني، غادي كاين واحد الشوم، واه خاصني ندبر على شي casque يكون غير نص. تخنقت لداخل وكنطلع ال visière كيبقى يضرب فيا الحجار، شي لعيبات دخل ليا في عيني. المهم طريق زوينة الصراحة، لا في الارض لا في شنو كتشوف هنايا. لا مدينة قصبة تادلة ترحب بكم. احنا هذه زين اخوتنا، هذه زين. كي قصبة تادلة رجال رجال والله يتا رجال. ايوا صاحبي فين زدنا على ال barrage ديال البوليس، كاين واحد الفيراجات زوينين في الدخلة ديال قصبة تادلة الصراحة، كنت باغي نخدم فيهم الكاميرا ولكن تعطلت، كان يخدمها قبل، ولكن عجبوني الصراحة. باقي الفيراجات جايين في الطريق. الحمد لله خرجنا من قصبة تادلة دابا في اتجاه زاوية الشيخ، والحمد لله لحد الآن تمكنا من صد جميع الرادارات في الطريق، فيما كان شي رادار قشعناه، من غير الا خرجوا شي حد من الجد ما كناش شفناه ولا شي لعيب. باش تعرفوني الرجولة، فيما كيبان لي رادار أول حاجة كندير هي كنقول الآخر نقص، وكنقص حتى أنا. صراحة كيبان لك واحد الحب كبير عند الناس les motards، وحق الله. دابا واحد جوج دريات سولناهم على الطريق صراحة، هادشي اللي غنهبط ناخذ نمرة في الآخر. مساكن كيضحكوا معانا وهذاك الشيء، كنت غنهبط ناخذ نمرة. كاين البعد صاحب اللي كيفوت 30 درهم ما تصاحب، ما 30 درهم ديال l'essence ما تصاحب ما هو. المهم تعاملوا بواحد الطريقة زوينة، ومني تبعونا وقفنا واحد stop من وراهم، تا هما جاو وقفوا ورانا وبقاو كيضحكوا معانا. وهادي واحد اللقطة درت لهم داكشي ديال العنانب، درت لهم بحال ديك اللعيبة ديال السط، زعما دوبلوني واحد شوية، انا خليهم ندير لهم سرو تهلاو. درنا في الطريق القصيبه دابا، في طريق املشيل، طريق زوينة بزاف. هادشي علاش بغيت نبارطاجي معكم هاد الفيديوهات هنايا. كانوا واحد الفيراجات دابا زوينين دزت عليهم، نسيت ما خدمتش الكاميرا. غنغني لكم الزينة ما درتي فينا، انا وقلبي حوسنا عليك ما لقينا. كنا جايين في الكحط وجايين في الطريق طوالة، دابا ديال الطريق الناضية. درت l'essence دابا هنا في القصيبة. أسوأ تعامل شفتو في حياتي في شي بومبا واعر، مع وقفت شديت التليفون ويقول لي تمازيغت، قلت لي لا، قال لي تعربت، قلت لي اه، ويقول لي التليفون راه ممنوع. تخيلت راسي باقي في قيسام ولا في الخدمة. قال لي انت شوف هي البلاكة، قال لي فاهم شوية في البلايك، الطريقة باش كيهضر خايبة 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 بزاف كاع، فاهم شوية في البلايك. كيفاش فاهم في البلايك؟ شفت. قال لي انت شوف هاي ممنوع التليفون، ممنوع التليفون. انا باغي ندير l'essence، كيفاش التليفون ممنوع؟ ما فهمتش، شعل العافية ما فهمتش. داكشي ديال المدرسة، التعامل معايا بحال التعامل ديال الاستاذ مع شي دري لقاه شاد التليفون. اللي عارف اخوتي علاش التليفون ممنوع في بومبي يقول لنا في comment. انا ما فهمتش، تابعنا واحد العكس خايب. المشكل اللي عنده في البيستون. انوار فين غادي؟ كاين تماك. تابعنا واحد تابع. دابا عنده مشكل في بيستون، كيبقى يتكلم ليه حول الموتور ديالو فاشل. نعم اخونا، سير حول الموتور ديالو فاشل. ما بقاش l'essence، ما بقاش. راه انا درتها 5 لتر والله. من تماك الطريق نيت. سير. ايوا l'essence لقينا 5 لتر اللي لقيت، ولكن باقي عندي، باقي وصلني لاقرب station. مازال عندي الخير. 5 لتر كانت باقا شي جوج ولا ثلاثة بحال ما هكاك. راه plan طريق واعرة ولا جا طريق زوينه. وفين ديز هنا من الطوموبيل باش تعرفوا، فايت متريبي بطوموبيل، ولكن ما كنتش طونطيت، كنت حطيت غير في، كنت غير جلست في واحد الجيت تماك وكنت جيت في الطوموبيل وانا اللي سايق. ولكن صراحة بموتور غير، موتور غير، واه على منظر كي داير راه ما يمكنش. oh my God. مركب مرتو اللور ولا ما عرفت سميتو، وليدو قدام. يا سلام. ان شاء الله قريب. اش بان لكم، ناخذ موتور ولا نتزوج؟ قولوا لي شنو بان لكم في les commentaires. الله على منظر، الله الله، ما يمكنش. تبارك الله. شي من الحوايج زوينين في السفر انك كتبقى تذكر الله بزاف. فيما كتشوف شي حاجة كتلقى ما شاء الله تبارك الله، كتقولها بطريقة غير ما كتحسش براسك وانت كتقولها، اللاوعي ديالك اللي كيقولها. يا سلام، عرفتي هاد الدوار كيفاش كيبان من الفوق، راه ما يمكنش. حموريه حموريه، ماشي حموريه، خضوريه خضوريه، صفوريه صفوريه. تبارك الله، داكشي saturé من عند الله. شحال ديال الادرينالين كيتدفق هنا، راه ما يمكنش. هابطة كاملة فيراجات. انا باقي كنتدعق صراحة في التكيه ديال الموتور، باقي كنتدعق. انوار كيعرف شي ميكانيك هنايا، نمشيو نشوفو على حساب المشكل اللي عنده. على لقاو عنده، لقينا عنده نحطو la tente هنا اليوم كاع، ما كاينش مشكل. باقي لنا شي 65 كيلومتر ان شاء الله ونوصلو. يدوزو ما بغاش يدوزو. عندك ال permis راه يحيدوا لك. لا عندي ال permis، عندي. ديال الديوانه. لا ما هذا W Maroc هذا. بلاكا صافي صافي. بلاكا ديال المغرب. لا لا. عيت معاه، قلت ليه سير بدا ال permis ما بغاش. شوف دير هذا، الا بغيتي تجي لهذا الشيء ديال خنيفره يميل الربيع وداك الشيء هي cinquième، هذاك انا ما خدامش. صافي سمعتي عاوتاني دابا. صافي الله يرحم والدين، الله يعاونكم.